السلام السلام حنوناتي، كيف حالكم واحوالكم؟ توحشتكم بزاف، غبرت عليكم حتى توحشوني. عرفتوا اختي عندنا الجو جميل اليوم اختي، ما كاين غير جري جري اختي. كانوا عندي اختي الاعمال حليتهم. المهم كما عارفين اليوم كان عندي ال cours، مشيت لل cours، دابا جيت من ال cours، مشيت عاود تلاقيت مع صاحبتي، جلسنا في الشميشه، شربنا شي حاجه، كلينا شي حاجة اختي. وهانتي اختي هادشي من البارح، هانتي من البارح اختي، شوفي الحداقه، شوفي من البارح. وصايبت قد هادشي تا هو ديتو لل cours، ما صورتش ليكم قد هادشي ديتو لل cours. درت كلشي على ال double، درت من ديك الاتشما ال double ودرت من ديك ال slab cake ال double باش نديها معايا اختي. خدينا العصير وداك الشيء وسميتو، وخديت ليهم الكويسات والطبيصلات وداك الشيء. شوف اختي داكشي اللي شارج جبتو معايا. المهم درنا نهار زويون، تقرب يسالي لنا ال cours، بقاو لينا غير هاد جوج سيمانات، بقاو غير هاد جوج سيمانات ويسالي ال cours. كنت غندي معايا حتى زعما غندير لهم اتاي مغربي، ولكن واخا تما كاين المطيب، ولكن خصك نتشحرو داكشي. والله ما اختي ما بلاش علينا. المهم دابا خصني نلبس، الصراحة هادي ما كاينش عليا نلبسها، ولكن باقي واحد البرد، باقي واحد البريد خفيف وصافي. شوفوا لبست هادي على الشكل ديال القميجه اللي خديت. هادي ماشي هذيك اللي كانت عندي، هادي وحده اخرى، هادي فيها الذهبي اللي كنتو تشوفوا، هادي مذهبه، شفتوا مذهبه بحال هكا على هاد الشكل. الاخرى simple، واصلا الاخرى طحنات ليا في الماكينه، غسلتها غير في 30 وطحنات لي اختي. هادي لبست مع هاد الجيلي بحال هكا اختي، واخا sport ما بقيتش كنلبس بزاف واختي. وكنت جاية وانا نلقى داك جارنا اللي في داك سميتو لتحت في الافيمي داير عنده هاد الشبيكات اختي، وانا ناخذها. شوف هاد اللون زوين، كاين بحال هاد اللون مخربط بالبيض، وكاين هاد اللون. انا عجبتني الصراحة هادي حيت انا شعري كحل، تجي معايا هادي. كي جاكم؟ واش كان عليا ناخذ هاد اللون ولا هاد اللون زوين؟ ايوا خصي يا خصي، كي جيتكم؟ ويلي ويلي، خصي من يكون غدا لل sport والرياضة اختي نلبسها. واحد جوج ثلاثه، ندير لكم بحال داك اش يقولوا لي ترامب، ندير لكم المرة هاد المرة نتوما. ايوا اختي غدا عندنا، شوفوا من هنايا الشكل ديالها بحال هكا. غدنا حنا عندنا الرياضه، تكز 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 تك عاوتاني، وما كاين غير التريض والتريض. ايوا نوضي تريضي، ايوا هاد التريضي. المهم نمشي نصلي حبايبي ونجمع شي جميعه ونشوف اختي اش غنديرو مع بعضياتنا ونرجع معكم. صراحة اليوم انا في الدار اختي، اليوم في الدار، التانين الى التانينات. اليوم اثنين اختي، ما عندي فين نمشي نصلت العظام، ولا عندي ما ولا عندي ما يتجمع، لا عندي ما يدار، حيت غدا عندي sport وانتم معايا. المهم حبايبي قلت لكم غنتلاقى معكم، ما تلاقيتش معكم اختي، مشيت بقيت شحال هادي عاد فاش رجعت معكم. دابا جيت خديت امين من المدرسه، ها هو كاعي على الوضعيه، شميشه زوين، كاعي على الوضعيه، ما بغاش يبان، ما بغاش. Senin gidersen ما بغاش يبان o معايا. adım şeyin bana. ايوا. O seninle gidecek. كيف حالكم؟ احنا عندنا الجو O seninle جميل gidecek. جميل اختي، ومع هاد الحما Ben الحماس. seni onu da شوفوا ben seni الجو زوين صراحه. kaybettireceğim. Hatta uygulamanı sileceğim. شهدوا على هذا الدري، انا اختي نبرك نتشكى عليكم. شهدوا اختي على هذا الدري، قلت البارح ديني عند بابا المحل، ايوا لا لا، ومني دابا غادا بيه المحل، قال لك اللعبة ديالي غنخسر واحد اللعبة ديال الحفاظه، قال لك غيطيحوا لي النقاط. ايوا اختي هذا اش ندير معاه؟ اش ندير معاه؟ قولوا لي وعاودوا لي الا ما قولي لي. اختي انا في ال sport. المهم شحال هادي كنت بغيت نصور معكم ولكن ما صورتش، ما نصور اختي راسي نصور فيها. شحال هادي بغيت نصور معكم اختي ال sport، الرياضه، الرياضة وال sport. صافي اختي دابا كنتسناو هنايا، كنتسناو دابا باش نبداو. ايوا اختي صبر، انا نتصور لكم اختي، صبر نوريكم اختي غير رجلينا. فهمتي؟ شفتي اختي؟ ايوا جالسين نتسناو دابا في الهوتيل ديال. ايوا اختي موجد اختي كلشي، الناس ديالها وداكشي اللي غادي نديرو. كنبداو الحركات. بغيت نوريكم دوك الحركات ملي كنقز، ولكن اختي غيبانو الناس، داكشي علاش غنصورها راسي، نصورها راسي. ايوا صراحة زوين، صراحة كتعلمنا حركات زوينين وكيحرقوا. اليوم بحال دابا اليوم عندنا الحرق سميتو الدهون، نهار كيكون الحرق يعني النقاز، نهار كيكون باش تجمعي العضله، كل نهار نهار اختي. هي انتو تسناوني حبايبي. يلا خرجت من ال sport، بلاتي نمسح الكاميرا. خرجت من ال sport، عقلتو على ديك abla اللي كنت نجي عندها، عقلتو كنت نصور معاكم هنايا. هذيك abla اختي جاية عندها نشرب اتاي. اختي خرجنا من ال sport، غنمشي عندها نشرب. عرفتو على جو جميل وزوين، عرفتو جو زوين زوين. عقلتو على الجريدة اللي كنت كنجي معاكم ليها، الجريدة اللي كنت كنجي معاكم، عقلتو ولا لا؟ ايوا اختي شوفوا الربيع. شوفي دارت لعيبة زوينة هنا. هيا فين هي؟ قربت زي. Ne yapıyorsun? Valla nasıl evdeyim valla, çocuklar, okul. Buraya kapalı ya. O Perihan teyze de burada değil. İşte ondan şey yapmıyor. Gel. Yok şimdi işte daha önce. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? İyi valla. Ben de güneş güzel çıktım, dedim bir yürüyeyim, buraya geleyim. Şey yaparım. Ha? Aa, ben de sordum valla, dedim abla ne yapıyor, dedi iyi. Merak ettim, özledim. Havalar güzel, artık geliriz, otururuz. Aynen vallahi. طلعت دابا عند annem، manevi annem، يعني هي manevi annem، هي ماما يعني. دابا طلعت اختي وجات لي فطور مسكينه، قالت لي ندير، كنا عارفين ان ندير الريجيم، اننا دايرة الريجيم. اختي شوفي شوفي على المنظر، شوفي الاجواء، شفتوا الخضوريه. ايوا اختي هالشاي التركي، شفتي اتاي التركي. ايوا بصحتي. Gül abla aldı ha. Alıp geliyor çarşamba Vay. onların pazarı. حبايبي شوفوا annem bizlerliyor. Sen aldın mı kendin için? Var çayım. Eyvah بصحتي. Afiyet olsun. Gördün mü Gül bana sevgi gününde gül almıştı. Gülü böyle aldım, böyle diktim. Gül bak büyüyor. Açmış. Evet. Çok güzel. Şimdi anneler günü de geliyor. Ama gül getirdi bana, ben de ittim böyle. Çok güzel ya. Ay, çok mutlu oldum ya. أمنت العوج ريان أختي من بعد ال sport والمدرسة يا أختي. وشوفي الصراحة المرأة مسكينة والله إلا هازة جبال الدنيا أختي. كنديرو هادشي كلشي، من بعد أختي ندخل إلى الكوزينة نصنع ماذا يناكل. شوفي أختي قلت لهم سباغيتي، وأنا أجي بعدا نمشيو نجيب أختي اللاطة. اللاطة أختي ما تعديرو عدي عدي وداك الشي عدي مغبرة أنا. اجي اختي نجيبو الفوطه، اجي شوفوا الصراحة الجو زوين. شوف سرعت كلشي خارج برا، الجو جميل اختي. وانا اختي جالسة نطيب، جو جميل. قلعوا شنو درت؟ درت الدنجال بحال الزعلوك، بحال هكا الشكل ديال الزعلوك. درت الدنجال ودرت اختي بلاتي ماشي، درت اختي الدنجال الفلفله داكشي. شوفوا كتحركيه بحال هكا، ما تحركوش هذا راه تيتحمر الدنجال، حيت بحال باش تقليهم في الزيت. تسقليهمش في الزيت، دير لهم هكا. شنو درت لهم؟ درت العطريه، درت الربيع، درت سميتو بحال هكا. شوف كي جا كديريه كيجي بحال المقلي. المهم راه تليفوني تيدير خصي بحال هكا. شوف يجي بحال المقلي اللي خصي درت فيه الربيع ودرت فيه داك الشيء خصي، ودرت سباغيتي ها هي درتها بالصوص، حكت مطيشه، ما درتش فيها الثومه، ما درتش فيها الثومه اختي. شوفي يا سلام. ونوريكم اختي، عرفتي خديت واحد المقيلات زوينين، ضروري اختي ما نوريهم ليكم. لاتو قولي عشري، قولي غير شري وحرقي ولوحي وشري وحرقي ولوحي وشري. خديتهم بحال هكا اختي، وهيا مقلة وهيا مقلة. قولي يا اختي هيا مقلة، هيا طنجره، هيا مقلة اختي. قولي يلا يعفو، ولكن هيا مقلة، هيا مقلة، هيا مقلة. قولي يا مقلة، مخبيه عليهم هذيك باش ما ياكلوش. هي اختي، ولكن هذه خديتها باش ندير فيها بحال دابا الصوص، صراحة زوينين صراحة، خديتهم رخاص حيت بحال هكا، بحال هذه معوجة وداك الشيء علاش رخاص، وهذه حنتلاصق فيها بحال هكا وقال هادشي. شو خصي مقلات سي، هذه غنجرب فيها، نجرب فيهم البغرير، ولكن ما نظنش، ما عرفتش نجربوا. علاش لا اختي، نجربوا اختي. مقلاتي مقلاتي مقلاتي. هانتي اختي شوفي السباكيتي وداك الشيء، ها هو عشانا موجود. وراني كنت كندير في ال sport يا اختي من فضلك، كنت كندير في ال sport الصراحة مزيان اختي. ديري ديري سيري اختي، ديري واخا تحركي في الدار. والله انا بعض المرات الصراحة في البرد كنعجز، ولكن في الصيف ودابا مع كنمشي لل course، كنمشي لهاد ال course ديال عرفتي الماء جاي، يلاه جابوا لي الماء دابا، باقي ما دخلتوش سميتو. قلت لكم شوف كنت كنترين اختي، ولكن الصراحة والله كتزعمك هادي، كتزعمك اختي، كتزعمك كتزعمك مع سميتو براتيكيه. ايوا يا اختي درت عشايا موجود، وشعري ما هذا حالو. غنمشي نوجد عاوتاني سميتو، غنوجد هذاك. Anne, ناسو. Bak senin yine sinirlerin bozuldu. شوف هاد الايامات وليت كندير الكاسكيطه، ياك من الكاسكيطه كطيح الشعر؟ لا لا ما طاحش، غير انايا الفرقة معوجة مع شعري مسكين. ايوا انتم معايا اختي، نمشي نجمع بعدا ديك الكوزينة وداك الشيء، وعاد نحط العشاء تعشاو اختي، ونعاود نتريني عاوتاني. قولي تريني وكلشي ما درتي، انا نمشي نتريني وناكل اختي. ولكن حيت الخبز الابيض، واوصيكم اختي، مني كانت ماما مسكينه الله يذكرها بالخير دير لينا المحراش ودير لينا الخبز بالنخاله، انا ما كنتش ناكلو. دابا اختي وليت ملي كتكبري كتولي تعرفي صحتك وتعرفي سميتو، انا دابا وليت كنقلب على خبز النخاله. ايوا نوصيكم الخبز الابيض بعدوا عليه. اكثرية البنات اللي عايشين هنا راه كيكونوا عارفين داك الخبز ديال هنا، الله يسمح لينا ما عرفتش كي كيديروا ليه الصراحه. داك الخبز خاصهم يمنعوه اصلا، يعني تيديروا ليه بحال الشكل ديال éponge éponge وصافي. يا ربي سمح لينا على نعمه الله وصافي. ديروا الخبز الاسمر، ديروا خبز الطراز، ديروا خبز الحرشه، ديروا المهم فوتوا عليكم غير ال force الابيض. والله انا صراحة فوتوا عليكم ال force الابيض وعيشوا بخير. يعني صراحة حتى الرفيسه، اللي بغيتي الرفيسه بغيتي ديريها ديريها، خلطي النخاله وداك الشيء باش المعدة تلقى ما دير. ايوا انتم معايا اختي، انا وليت لكم دكتورة انتم معايا حبايبي.